وهو سر من الأسرار. أشكركم جميعا، وسنأخذ قصائد قصيرة من الشعراء على التوالي، فنبدأ بالأستاذ رضا درويش. طويلة قصيرة. النبي وحيدر واحد، النبي وحيدر واحد، اثنين ما أقدر أقول، هذا أصل الدين كله وذاك مفتاح الأصول، هذا أصل الدين كله وذاك مفتاح الأصول. أخذها مني بكل صراحة وما أبالغ يا عذول، إحنا من نذكر علي لازم نصلي على الرسول. اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد. علي أول، علي أول، علي أول، علي أول، علي ثابت على الصراط، علي ما لحظة تبدل، علي أكمل، علي أعدل، علي أجمل، علي أفضل، علي من دون الصلاة على النبي ما يوم تقبل. ما أدري يا أستاذ، أنا عندي قصيدة يعني أختم بهلو أواصل. أسرتني بكلمة. سأعيد ترتيبي وأبدأ ممطرا، سأعيد ترتيبي وأبدأ ممطرا، وألون المعنى حنينا أخضرا. أحلى القصائد من يمر بعطرها وجع فيصبح دمعها متعطرا، وأرى الكلام بلا ذموع كاذبا، وأصدق الدمع الجميل إذا جرى. إن كان ملح العمر أن تحيا ابتساما دائما، فالحزن أضحى سكرا، والحب أجمل ما يكون مضحيا، لا باخلا روحا ولا مستخسرا. كم ميثم للآن يسقي نخله طربا وينتظر الفداء مشمرا، وهوى علي غيمة في صدره هطلت فأتمر بالجنون وأزهرا. نادى على العشاق وهو معلق، ونداؤه قد جاء صوتا مقمرا، نادى على العشاق وهو معلق، ونداؤه قد جاء صوتا مقمرا. مهما قطعتم يا أمية ألسنا سنظل نهتف حيدرا يا حيدرا. ويعود ويعود ميثم من جديد معاندا، في الحب مصلوبا ولن يتغير. ويعود ميثم من جديد معاندا، في الحب مصلوبا ولن يتغير. ها نحن شعب ميثمي لم يزل حب الوصي على دماه مجذرا، شعب على جذع الولاء مصلب، يأتي الممات مهللا ومكبرا، شعب إذا الأفراح فيه تفصمت سيظل حزنا غير منفصم العرى. منعوه كأس الأمنيات
فعاد من يوم الغدير مبايعا ومكوثرا من حيدر الكرار شد حزامه للنصر فالنصر المبين لحيدرا فإذا تحدثت الجراح ببأسه صدق فما كانت حديثا يفترى ويظل حب علي في قاموسه مثل النخيل معانقا أعلى الذرى يا جذع نخلة ميثم التمار يا قدرا على شعب الولاء تقدرا إنا كميثم صرخة أبدية حفرت على الأيام حلما أحمرا مهما قطعتم يا أمية ألسنا سنظل نهتف حيدرا. شكرا شكرا.